خيي شو يعني حب؟ حب؟ الحب لما تلاقي إنسان يفني حياته كرمالك، يسهر عليك لتنام، يبقى لاحق على أحلامك. فيك تحكينا عن اللي بتحبها؟ اللي بحبها؟ خيي أنا ما بحبها، قلت إنه حبها تخطى الحب، بس كلمة على السطر بزتها مثل عشق العبد للرب. هي وطن مستقل وعلامة مزين بالوفا، عيونها قهر بتدل، نبض قلبي عغيابها اختفى. بتعرف لما تصير حياتك مبنية على إنسان؟ بتعرف لما تكون بعيد وإلا على صوتها ما تنام؟ بدي لومك يا غربة أو لومك أنت يا دنيا. عشقة جرعة بإبرة أدمنت عليها واسمها صار غنية. لك جرب القدر.